دكس كوينات أمريكان إيران يجدد أمريكا قبل على إيران التكايدو سلامت قاعد تزغط سألت كتكون كلا إيران بوغنا سقم تاتات حيل لا أمريكان إيران أبستأوجه ملوكينات أيقونان زلوا أبس حج وانجن أب كبيدن الناقد دنز خير زلوا عد قوي جت تتأميدن كم زلوا تنتنتي قلزو أبز غرباوان أمريكا قبل على إيران زكايدو تومت قاعتن حنا مفداي إيران نعملات زوبا سقاعتن زي مرقا ناس عيبولو أمريكان تدقاقامي 10 ليتات متقعتك تفتم كلا إيران دما قبل على علامات مصاب وهرمز وشمت عربن استأساسر متقعتي بمفتصما زحبرو دحروت أبصاباتي وصلو أب قرب أوان زوات أب أمريكا إيران أب مصاب وهرمز نزنبرا حيلي مراخب علما ناي مقبر عقمان مدخم حدش متقعت 5 جمرات إيران دما قبل على نبرات أمريكان زوبا مراخبن حنا كم زفديت يحبرلو أمريكا نعسراي تخططالي ليت زكايد التمتقعتي نتوت زيادة أقاديدو كم زلو كما أكلاي مبرأ زوت زلو صبصبات ملاختلو مصاب هرمز عبي عالماوي ناي ندادي متحلال في كم مخانو متن أبو زكايد زخون يخون وقع نواقات عاتن دحنت مراخبن بقلت أفكت الويخل زباوي وطر دما كاب مانم اوان العلي حيلو اب منغو أمريكان إيران زرق زي مردان وطرن كاب نوح اوانات حيزو لمود كنات زي كونس ناي وكلنا قجت اقدا نيوكليراوي وطرن بب اوانو قطاوي متقعد تاتن زتقلل مخاني فلد اتداق ما يستولع وقع قطر زموتا أمريكاوين ناب 3 كبل كيلو أب استراتيجيكاوي مصاب هرمز قبل على مراخب زبصح متقعتي نتوطرن قجتن ابزن موداتا قلت معلت قاديد ويو اب مونغو أمريكان إيران زلو وطري نوي حمتا زقطرن كاب غزين اب غزين تغير زمصن تاريخاون مخانو بزحاتي سمامعلو از حجي تفطير زلو وتحدراوي غونصي قدم مجمارو كلتين هاغرات بحيالو بوليتيكاوي قطباون وتحدراون منغدتات كتحلالخان كفتاتنا صنيحنين أمريكا بزبن باراك أوباما مسكالوت حيالان هاجرات بمخان مس إيران أب قداي سممع نيوكلير ديبا تفراري مانيرا أتي سممع إيران نيوكليساوي مدبات كتقنس بانت أردما استنبر الله قطباو إقاداتات كل على الله زبلينيرو ترامب نتسممع كساب حجي كاب استقبرو سممعات اتزخف اسممعي بمبال أمريكا كاب تسممع كم تسحب جيرو إذا نتتفتيرو زنبرة تسفى أفدق دبلوماسي أفريسو أمريكا كاب تسممع نيوكلير مسوت أتابع على إيران حيال قطباو إقاداتات أمبيرا اتغند علامة إيران ندادينا واتسا هاجرات كتشيت مخلكالن قطبا أبن بمدخم حدش سممع نختفر مقدادنيو أزي سقم تزيني إيران بحيال قطبا وكلولاوا أتيوا نزي سعيبو كلتين هاجرات قطا كموغا تقطبا بوكيل حيلتات كفتاتنا صنيحين كم أبنت أبي من إيران نحوتي تحجز كلا أمريكا دما نسعود عرب تدقف صنيحة أبي سوريان عراقن بإيران زدقف عطقات حيلتات أبزن هاجرات أبزركابو وتحضروا معسكرات أمريكا بتدقاقامي متقعت روكيتن سب ألبون يفتمون يرم أبي ورحة الرخل تشحن عسران أمريكا أب عراق بزفت أمتمت قاعتي درون مرحي قدوس حيل إيران نبر جنرال قاسم سليماني كم استغط للسكريو أزفت أميز دما نخلتين هاجرات نابقات تاوي كوينا زبتصح أزيو حدقن يوان نيرو إيرانون كم ملاش أبي عراق أبل على زركب معسكر أمريكا متقعتي ببالستيك مسايل تحجز متقعت فتيما إيران مس أمريكا بغت تاخد قطم عقم سلازي بالله بلوصات مسارحتات كم درونات ميسايلات نتوكتي بحرن بمتقام نمراخب نقدي بمعقات أهقراوي واغا ندادي كوسخ بمقبارن نمشارخة أمريكا زخنا كم إسرائيل سعود عربن زع مسلا هقرات سقات بمفتارن كتفتاتن انتاني حيام أمريكا بقطباوي إقاداتات إيران بمدخام أبزوريا إيران كاب هقرات وشمت وتهدرا وحيلا مراخب كينات ميسايلات مغلقالان بمسفح نيران نمدخم تفتن نيرا از حجي تفطيرو زلو قجت قصالي متقعت أمريكا نتنعمتات تحابي بوكيلات ككايد صنح مسحاب ناب قطتاوي وتهدراوي مقطام يلوت كم زلو زريو أمريكان إيرانن بسنكنة وصاني متقابون مقصار بزقابرو زلو متفنانن وقن واقا ندادي بالعلمتان يوسغالو واقا ندادي برينت أب حدا برميل كابتس عن $1 نلعلي زحلفو غينو أزي دما دحري 4 سنة استمزقبه زلعل واقعيو اتخينات كابز جمرلو 21 لكاتيتات حيزو إيران عبتو زبا زركبو نبرتات وتهدراو مشارخة أمريكا علامة بمقبار سقوم تحنا مفداك توسطاني حيام كمون قدم توكينات مجمارو حدا حمشاي ويدما حدا حمسيتا هقراوي قرب ندادي زحلفلو زنبرا مسمر ماي ملؤ بملؤ عزيات تتركب بسنك زخينات زدما ناتي عوش مت هرمز تفتيرو زلو وطري مفتاح تسحيبو زنبرا فلا ما يسمع فريسلو بسنك زخينات زدما ناتي عوش مت هرمز تفتيرو زلو وطري مفتاح تحاسيبو زنبرا فلا ما يسمع فريسلو بمسرت أبص وكيل زينا إيران تاسنيم حلوة ثورة إيران عبزها بمجلسي نتوش مت نمقراط زفتنا كل التمرخب تعنت كبيد متقعتي كم زبط حنا بريو
ኤጀንሲ ስራሕት ንግዲ ባሕሪ ዩናይትድ ኪንግደም ብወገኑ ካብ ወተሃደራዊ ሰበስልጣን ዝረኸቡ ሓበሬታ ብምጥቃስ ኣብቲ ወሽመጥ ኣብ ልዕሊ ሓንቲ መርከብ ሓደጋ ሓዊ ከም ዘጋጠመ ገሊጹ ኣሎ። እንተኾነ መንቀልቲ ሓዊ ክሳብ ሕጂ ኣይተረጋገፀን ይብል። ሚኒስትር ጉዳያት ወፃኢ ኣሜሪካ ማርኮ ሩቢዮ ኣብ መላእ ዓለም ዝርከባ ሃገራት ነቲ ሃገራዊ መጓዓዝያ ምኽልካል ድሕነት መራኸብ ጸር ክካፈላ ጻውዒት ኣቕሪቡ። ማርኮ ሩቢዮን ጋዜጠኛታት ኣብ ዝሃቦ መግለጺ ኢራንን ኣብ ኢራን ዘለዉ ዝተወሰኑ ወገናትን ነቲ ወሽመጥ ንምቁፅጻርን ኣብ ዓለም ከም መደራደሪ ክጥቀመሉ ከም ዝደልዩ ንጹር ኢሉ። ኣሜሪካ ሃገራዊ መጓዓዝያ መራኸብ ንምሕላው ኣድላይ ዘበለ ኩሉ ክትገብር እያ። ምግባራውን ክትቀጽል እያ እንተኾነ ካልኦት ሃገራት ነዚ ጾር እዚ ንምቅላል ብንብረት ይኹን ብፋይናንስ ኣበርክቶ ክገብራ ክጅምር ኣለወን ክብል ተሰሚዑ። ኢራን ኣብቲ ወሽመጥ ዓረብ ኣብ ዝርከብ መራኸብ መጥቃዕቲ ፈጺማ ዝብሉ ጸብጻባት ስዒቡ ኣብ መንጎ ኢራንን ኣሜሪካን ዝነበረ ግዝያዊ ስምምዕ ተኽሲ ደው ምባል ከም ዝፈረሰ ኣብ ዝግለጸሉ ዘሎ እዋን ሩቢዮ ግን ዲፕሎማስያዊ መፍትሒ ንምርካብ ጻዕርታቱ ከም ዝቕጽል ገሊጹ ኣሎ። ነዚ ኣመልኪቱ ብወገን ወተሃደራዊ ማእከላይ እዚ ኣሜሪካ ብዝተዋሃበ መግለጺ ኣብ ልዕሊ ኢራን ን10 ተኸታተልቲ ለይትታት ዘካየዶ መጥቃዕቲ ብዓወት ከም ዛዘመ ኣፍሊጡ ኣሎ። ማእከላይ እዚ ኣብ መራኸቢ ኤክስ ከም ዝጸሓፎ እቲ ዝውሰድ ዘሎ መጥቃዕትታት ኢራን ኣብ ወሽመጥ ሆርሙዝ ንዝሓልፋ መራኸቢ ንግድን ሲቪል መርከበኛታትን እትወስዶ መጥቃዕቲ ብዝበለጸ ንምድኻም ዝዓለመ ምዃኑ ድማ ይግለጽ። እዚ ሕጂ ኣብ መንጎ ኣሜሪካን ኢራንን ኣብቲ ስትራቴጂካዊ ዞባ ሆርሙዝ ተወሊዑ ዘሎ ወተሃደራዊ መጥቃዕቲ ናብ ቀጥታዊ ኩናት እንተደዓብዩ ሰፋሕቲ ሃገራዊ ቅልውላዋት ከስዕብ ይኽእል እዩ። ወሽመጥ ሆርሙዝ ኣብ ዓለም ካብ ዝርከቡ መስመራት ማይ እቲ ኣዝዩ ወሳኒ ሃገራዊ ቀረብ ነዳዲ ብብዝሒ ዝሓልፈሉ መስመር እዩ። ነዚ ስዒቡ ድማ ዋጋ ሓደ በርሚል ነዳዲ ልዕሊ $91 በፂሑ ኣሎ። እቲ ወሽመጥ ሙሉእ ብምሉእ ክዕጾ እንተኽኢሉ ግን ዋጋ ነዳዲ ብቕጽበት ካብ $120 ክሳብ $150 ወይ ካብኡን ላዕሊ ክዲብ ከም ዝኽእል ይግመት። ዋጋ ነዳዲ ክውስኽ እንከሎ ወጻኢታት መጓዓዝያን ምፍራይን ስለ ዝውስኽ ኣብ መላእ ዓለም ብርቱዕ ወሰኺ ዋጋ ምግቢ ክዳውንትን ኩሎም ኣቑሑትን ከርኢ እዩ። እዚ ድማ ንድኽነትን ቁጠባዊ ቅልውላውን ዓለም ከጋድዶ እዩ። እቲ ዞባ ነዳዲ ጥራይ ዘይኮነስ ንኻልኦት ካብ እስያን ማእከላይ ምብራቕን ናብ ኤውሮጳን ኣሜሪካን ዝጓዓዙ ኣቑሑት መተሓላለፊ እዩ። መራኸብ ንግዲ ብሰንኪ ስጋኣት መጥቃዕቲ መንገደን ክቕይራ ወይ ክደናጉያ ስለ ዝግደዳ ኣህጉራዊ ቀረባ ኣቑሑት ክትዓናቕፍን ዋጋ መድሕን መራኸብ እውን ክውስኽን እዩ። ብኻልእ ሸነኽ እቲ ጎንፂ ኣብ መንጎ ኣሜሪካን ኢራንን ጥራይ ተወሲኑ ኣይክተርፍን እዩ። ኢራን መጥቃዕቲ ምስ ዝበፅሓ እቲ ኩናት ናብ ካልኦት ግንባር ንምስፋሕ ንእስራኤል ብወኪላታ ከም ሂዝቦላ ኣቢላ ከተጥቃዕ ትኽእል እያ። ከም ሳዑዲ ዓረብን ኢማራትን ዝኣመሰላ መሸርኽቲ ኣሜሪካ ዝኾነ ሃገራት ኣብቲ ግጭት ከኣትዋ ወይ ብኢራን መጥቃዕቲ ክበፅሕን ይኽእል እዩ። እቲ ኩናት ሰፊሕ ዞባዊ ዕንወት እንተደኣ ስዒቡ ሚልዮናት ሰባት ካብ ማእከላይ ምብራቕ ማለት ኢራን፣ ኢራቅ፣ ሶርያ ወዘተ ናብ ኤውሮጳን ጎረብቲ ሃገራትን ክስደዱ ክግደዱ እዮም። እዚ ድማ ኣብ ማሕበረሰብ ዓለም ሓድሽ ጸቕጢ ሰብኣዊ ሓገዝን ፖለቲካን ክፈጥር እዩ። ኢራን ምስ ሩስያን ቻይናን ጥቡቕ ዝኾነ ርክባት ኣለዋ። ኣሜሪካ ብልዕሊ ኢራን ሓያል መጥቃዕቲ ክትፍጽም እንከላ ሩስያን ቻይናን ንኢራን ብዲፕሎማስያዊ፣ ቁጠባዊ ወይ ወተሃደራዊ መገዲ ክድግፋ ስለ ዝኽእላ እቲ ጎንፂ ኣብ መንጎ ዓበይቲ ሓያላን ሃገራት ናብ ዝግበር ምትፍናን ክዓቢ ይኽእል እዩ። ነዚ ስዒቡ ድማ ሚኒስትር ጉዳያት ወፃኢ ኣሜሪካ ማርኮ ሩቢዮ ንዲፕሎማስያዊ መፍትሒ ክጽዕር ከም ዝደለን ካልኦት ሃገራት እውን ነቲ ጾር ክካፈልኦ ዝጽውዕ ዘሎ ሓደጎን መላእ ዓለም ዝጸልው ብምዃኑ እዩ። ክልቲኦም ወገናት ብቐሊሉ ወተሃደራዊ ዓወት ከመዝግቡ ከም ዘይክእሉ ተንተንቲ ይገልጹ። ስለ ናብ ስምምዕ ሰላም ምምላስ እቲ ዝበለጸ መፍትሒ ከም ዝኾነ ክኢላታት ዲፕሎማሲ ይመኽሩ። ሰላም